44-14 يتعلق بالمساعدة الطبية على الإنجاب. الكلمة للسيد الوزير. مرحبا بك. شكرا سيد الرئيس. سيدات النائبات المحترمات، السادة النواب المحترمون، يشرفني أن أقدم بين أيديكم مشروع القانون رقم 47/14 المتعلق بالمساعدة الطبية على الإنجاب، الذي حظي بالمصادقة عليه من قبل لجنة القطاعات الاجتماعية. شوية الإنسات نظرا لأهمية مشروع القانون، شوية الإنسات. شكرا سيد الرئيس. الذي حظي بالمصادقة عليه من قبل لجنة القطاعات الاجتماعية بمجلسكم الموقر، وذلك بتاريخ 11 يوليو 2018. وبهذه المناسبة أتوجه بالشكر للجنة القطاعات الاجتماعية رئيسة وأعضاء على مجهوداتهم وتفانيهم في العمل الجاد والمسؤول وتعاونهم لإيصال هذا النص التشريعي الهام إلى هذه المرحلة لتعزيز المنظومة القانونية الوطنية في مجال العلوم الطبية والتقنيات البيوطبية، ولسد الفراغ القانوني الذي يتبع ممارسة تقنيات المساعدة الطبية على الإنجاب، وكذا لما يكتسيه هذا الموضوع من أهمية كبيرة في تحقيق العدالة الاجتماعية في الولوج لهذه الخدمة الصحية على قدم المساواة باعتبارها حقا من حقوق الإنسان. السيد الرئيس، السيدات النائبات المحترمات والسادة النواب المحترمون، لقد تم التوافق على المستوى الدولي على تعريف الصحة الإنجابية بحالة رفاه كامل بدنيا وعقليا واجتماعيا في جميع الأمور المتعلقة بالجهاز التناسلي ووظائفه وعملياته، وليست مجرد السلامة من المرض أو الإعاقة. وهذا التعريف يجعل الصحة الإنجابية مجالا فريدا مقارنة مع سائر مجالات الصحة، حيث يتسع نطاقها ليشمل فترة ما قبل سن الإنجاب وفترة ما بعد الإنجاب، ويرتبط ارتباطا وثيقا بالعوامل الاجتماعية والثقافية وبالأدوار المنوطة بكل من الجنسين وباحترام وحماية حقوق الإنسان. فقد انخرطت المملكة المغربية في جميع المبادرات الدولية التي تهدف إلى تحسين صحة السكان بصفة عامة والصحة الإنجابية على وجه الخصوص. وهكذا فإن دينامية جديدة تم ضخها في برامج وزارة الصحة منذ توصيات المؤتمر الدولي للسكان والتنمية المنعقد سنة 1994، مرورا بأهداف الألفية من أجل التنمية المعتمدة سنة 2000، وحاليا أهداف التنمية المستدامة، والتي أقرت بالعلاقة المباشرة الموجودة بين الفقر والحالة الصحية. ويمكن اعتبار المؤتمر الدولي للسكان والتنمية المنعقد سنة 1994 أول اتفاق دولي عبر بطريقة مباشرة على العلاقة بين الحق في الصحة الإنجابية وحقوق الإنسان، كما أكد على ضرورة الاهتمام بالجانب البدني والعقلي والاجتماعي للصحة الإنجابية، وعلى الأهمية القصوى لاستهداف جميع مراحل دورة الحياة وحق الجميع رجالا ونساء في اتخاذ القرار في مجال الصحة الإنجابية، وتهيئ أفضل الفرص للزوجين لإنجاب وليد متمتع بالصحة، كما أكد على الحق السيادي لكل بلد في أن ينفذ التوصيات الواردة فيه بما يتمشى مع القوانين الوطنية وأولوية التنمية، ومع الاحترام الكامل لمختلف القيم الدينية والأخلاقية والخلفيات الثقافية لشعبه، ووفقا لحقوق الإنسان المعترف بها دوليا. لقد عرفت المملكة المغربية تفعيل مجموعة من الإصلاحات تهم مختلف الجوانب السياسية والتنموية، من بينها اعتماد الدستور للمملكة في يوليو 2011، والذي أكد على ضرورة تعبئة كل الوسائل المتاحة لتيسير استفادة المواطنات والمواطنين على قدم المساواة من الحق في العلاج والعناية الصحية والحماية الاجتماعية طبقا للمادة 31 من هذا الدستور، وكذا وضع وتفعيل سياسات موجهة إلى الأشخاص والفئات ذوي الاحتياجات الخاصة، والسهر على معالجة الأوضاع الهشة لفئات من النساء والأمهات والأطفال والوقاية منها بمقتضى المادة 34. ويبقى تمتيع جميع الفئات من المجتمع بهذه الحقوق رهينا بوضع وتفعيل سياسات عمومية ناجعة في مجموعة من المجالات بما فيها الصحية.
وفيما يتعلق بالجانب الصحي، فقد عرفت البرامج الصحية الخاصة بمختلف مكونات الصحة الإنجابية تطوراً مهماً، ويتجلى هذا في تحسن المحددات الصحية والآثار الإيجابية على الوضعية الصحية للسكان. على الرغم من النتائج المحققة في مجال الصحة الإنجابية، يجب بذل جهود إضافية لدعم المكتسبات وتطوير مكونات جديدة كمشاكل الخصوبة أو صعوبة الإنجاب عند الأزواج. وتعتبر منظمة الصحة العالمية العقم مرضاً في حد ذاته منذ عام 2009، وتعتبر أن 15% من الأزواج على المستوى العالمي يستشيرون الطبيب مرة واحدة على الأقل من أجل مشكل الخصوبة. والكثير منهم يعانون من الاكتئاب، والكثير من حالات النزاع الزوجي والطلاق. وهناك عدد آخر غير معروف خصوصا في وطننا ممن لا يلجؤون إلى الطبيب في هذه الحالات، بل إلى وسائل أخرى تشكل خطرا على صحتهم، وذلك راجع إلى عوامل اجتماعية واقتصادية وثقافية. ففي إطار تفعيل الاستراتيجية الوطنية للصحة الإنجابية، تعمل وزارة الصحة على تطوير برنامج خاص بالوقاية والتكفل بمشاكل الخصوبة مع تعزيز التربية الصحية في هذا المجال، حيث تعمل الوزارة حاليا على تحليل الأسئلة المتعلقة بمشاكل الخصوبة، والتي تم دمجها في المسح الوطني حول السكان والصحة سنة 2018 لنتوفر على معطيات وأرقام موافق عليها حول هذا الموضوع، والتي ستمكن من توجيه وتتبع التدخلات في هذا المجال. وكذلك نشر التوجيهات السريرية التي وضعناها لتوحيد التكفل بمشاكل الخصوبة قبل الوصول للمساعدة الطبية على الإنجاب، وذلك تماشيا مع السياق المحلي ومرجعها العلمي للمنظمة العالمية للصحة. أيضا وضع معايير تشغيلية وتنظيمية لوحدات المساعدة الطبية على الإنجاب، تعميم وحدات المساعدة الطبية على الإنجاب في مرحلة أولى على المستشفيات الجامعية لتحسين ولوج الأزواج في وضعية ضعف الخصوبة، وخاصة حاملي الرميد، إلى الخدمات الصحية الخاصة بأمراض الخصوبة. العمل بشراكة مع الوكالة الوطنية للتأمين الصحي والصندوق الوطني لمنظمة الاحتياط الاجتماعي والصندوق الوطني للضمان الاجتماعي على التغطية الصحية استجابة للمعاناة التي يشكو منها الزوجين في وضعية ضعف الخصوبة في المجتمع المغربي في ظل الكلفة المرتفعة للعلاجات والتشخيص. وكذا حث شركات الأدوية على تقديم ملفاتها لتشمل الأدوية المتعلقة بالخصوبة في قائمة الأدوية القابلة للسداد. حث الشركات الخاصة بالمواد والأجهزة الخاصة بالمساعدة الطبية على الإنجاب على تقديم ملفاتها لتسجيل هذه المواد والأجهزة بوزارة الصحة. إخراج مشروع القانون المتعلق بالمساعدة الطبية على الإنجاب، والذي نحن اليوم بصدده لحيز التنفيذ، والذي يأتي استجابة لضرورة تأطير أعمال مهني الصحة الممارسين في هذا المجال لما فيه من مصلحة لهم وللمجتمع بشكل عام. أمام ارتفاع اللجوء إلى المساعدة الطبية من قبل الأشخاص الذين يعانون من صعوبات في الإنجاب، وأمام التطور السريع الذي تعرفه التقنيات البيوطبية في هذا المجال، مع ما يواكب ذلك من سلوك وممارسات محتملة مخالفة للقواعد الطبية وللمبادئ الأخلاقية بشكل عام. ويعد هذا المشروع نتاجا لمشاورات مع الهيئات المهنية المعنية والممارسين في هذا المجال، كما تم الأخذ بعين الاعتبار في صياغته مجموعة من التعديلات المقدمة من قبل السيدات النائبات والسادة النواب أعضاء لجنة القطاعات الاجتماعية سواء من فرق الأغلبية أو المعارضة. ويتمحور هذا المشروع حول النقط التالية: تحديد المبادئ العامة المنظمة للمساعدة الطبية على الإنجاب من قبيل احترام كرامة الإنسان والمحافظة على حياته وسلامته الجسدية والنفسية وعلى خصوصيته، وكذا احترام سرية المعطيات ذات الطابع الشخصي المتعلقة به، وتجريم بعض الممارسات التي تمس بكرامة الإنسان أو بسلامة الجنس البشري من قبيل الاستنساخ البشري وانتقاء النسل والحمل لفائدة الغير والتبرع بالأمشاج واللواقح أو المتاجرة فيها أو استحداث اللواقح والأجنة لإجراء البحوث عليها. إخضاع المراكز والوحدات الصحية التي تعتزم الاشتغال في مجال المساعدة الطبية على الإنجاب لإجبارية الحصول على اعتماد مسبق من الإدارة، واشتراط حصول الأطباء والصيادلة المتخصصين المسموح لهم بممارسة تقنيات المساعدة الطبية على الإنجاب على اعتماد مسبق. أيضا
تحديد النظام القانوني للمراكز السالفة ذكرها بما فيه علاقتها مع هيئة الطبيبات والأطباء وهيئة الصيادلة الإحيائيين، وموقعها من أحكام القانون رقم 131/13 المتعلق بمزاولة مهنة الطب. توضيح الشروط الموضوعية للجوء إلى المساعدة الطبية على الإنجاب، ومنها أن تكون فقط لفائدة امرأة ورجل متزوجين وعلى قيد الحياة وبواسطة أمشاج متأتية منهما، وذلك بعد إطلاعهما على جميع المعلومات اللازمة التي يفرضها هذا القانون، والحصول على موافقتهما الحرة وإجراء الفحوصات الطبية الضرورية عليهما. ولا يستثنى من قاعدة الزوجية إلا الأشخاص الذين يخضعون أو يستعدون للخضوع لعلاج قد يمس قدرتهم على الإنجاب، ويرغبون بالتالي في حفظ أمشاجهم أو أنسجتهم التناسلية. الإحالة على نص تنظيمي لحصر التقنيات المساعدة الطبية على الإنجاب المسموح القيام بها بالمغرب، حصر اللجوء إلى تقنية التشخيص الجيني قبل الزرع على اللواقح في البحث عن الأمراض التي لا يرجى شفاؤها في البعض منها، وبشروط محددة، الأمر الذي يجنب الحصول على أطفال لا علاج لمرضهم دون الخوض في ممارسات محظورة كانتقاء النسل. تحديد كيفيات وشروط حفظ الأمشاج واللواقح والأنسجة التناسلية لغرض استعمالها في المساعدة الطبية على الإنجاب داخل الوطن، ومنع تصديرها إلى الخارج، والسماح باستيراد الأمشاج والأنسجة التناسلية فقط بشروط معينة. إحداث لجنة استشارية للمساعدة الطبية على الإنجاب تتولى مد الإدارة المختصة بالرأي التقني حول جميع الأمور المتعلقة بهذا المجال. إخضاع مراكز ووحدات المساعدة الطبية على الإنجاب لعملية تفتيش دورية للتحقق من مدى احترامها لأحكام هذا القانون والنصوص التنظيمية التي ستصدر لتطبيقه، مع التنصيص على العقوبات التي ستطال المخالفين لهذه الأحكام. تلكم السيد الرئيس، السيدات النائبات المحترمات والسادة النواب المحترمون، أهم مضامين مشروع هذا القانون المعروض على مجلسكم الموقر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا للسيد الوزير، شكرا للسيدة المقررة ابتسام مراس على ما قامت به في إطار اللجنة. نمر الآن إلى المناقشة.